السلام عليكم زبايننا الكرام، متتبعين صفحة بازار الأميرات رقم 2. اليوم راح نديرو لكم solde باهي، ربي يبارك. بارطاجيونا live وخلي الزوالي يلبس. عندنا الروبات هذم كانوا يديروا 540 ألف كما راكم تشوفوا، تلبس من عامين حتى 6 سنين، وعندنا الكبار تاعهم هكذا 540 ألف، راح نحطوهم لكم 350 ألف. هاي ليك هذه ب l'article تاعها بال sac تاعها ما شاء الله، راهي ب 350 ألف في بازار الأميرات، راهي ب 350 ألف. كيما هذه كانت 650 ألف راح تولي ب 350 ألف، فيها trois couleurs. هذه زيد عندنا الموديل هذا، هاي بال sac تاعها كان يدير 540 ألف، راهي ب 350 ألف. هاي ليك موديلات ربي يبارك. حبينا نديرو لكم live mais connexion راهي شوية ناقصه، انا شاركناكم فيديو، المهم بارطاجيو معاكم برك وربي يحفظكم ان شاء الله. كيما هكذا كانت 620 راهي 350 ألف. كيما هذه ثاني باهية ربي يبارك 350 ألف. عندنا الموديل هذا ثاني كان 490 ألف، هاوليك ال prix شحال كان 490 ألف، راهي ب 350 ألف. عندنا الموديل هذا ثاني كان 540 ألف، هاوليك موديل باهي ربي يبارك بال sac تاعها ما شاء الله، راهي ب 350 ألف. عندنا الموديل هذا ثاني كان 520 ألف، راهي ب 350 ألف. هكذا دعمونا بال partage برك وخلي الزوالي يلبس. انا درنا لكم solde باهي، هذه ثاني راهي ب 350 ألف. كاين موديلات ربي يبارك. هاوليك موديل هذا ثاني باهي، شوف محمد عندك هكذا ثاني راهو ب 350 ألف. هكذا كيما راكم تشوفوا لهنا كامل. عندنا الموديل هذا الثاني فيه ال vert وفيه الروج، هكذا كان يدير 650 ألف، راهو ب 350 ألف. هاي لك الروج تاعها موديل ما شاء الله ب 350 ألف. الموديل هذا ملي راه من لهنا كامل 350 ألف. ثاني عندنا l'ensemble هذا ثاني راهو promotion، كان 580 ألف بالجيب تاعها ما شاء الله، راهي ب 350 ألف. عندنا الموديل هذا ثاني deuxième couleur تاعو تلبس de 4 6 من عامين حتى 6 سنين، كان يدير 580 ألف، راهي ب 350 ألف. هكذا عندنا هذا couleur وعندنا ال couleur هذا 350 ألف. أما هذا قعدونا حبة حبة ثاني راهم 350 ألف. وعندنا هذا الموديل الثاني بالجيب تاعهم كانوا 620 ألف، راهم 350 ألف. المهم راه الرخاء راه يدهش بسم الله ما شاء الله.